وشدك تقيس دبر راسك وخلص. قريب حكمته الموت كي جابوا للحانوت، وشدك تقيس دبر راسك وخلص. قريب حكمته الموت كي جابوا للحانوت. راكم في عدد جديد من الكاميرا cachée واش داك تقيس. النصرو الممثل راح يكون هو مول الحانوت، وأمين راح يتقمص دور واحد يبيع ويعاون مول الحانوت، بصح محاينو كبار. مريم اللي جوز قدامها sûr ما راحش يسلك. ما نطولوش عليكم ونشوفوا العدد تاع نهار اليوم. معليش دقيقة، اليوم l'anniversaire تاع خويا، ماذا بيا كنت قيس لي هذا التريكو. لا معليش. تعيش يعطيك الصحة. وشنو هذا صاحبي؟ شنو نسمع؟ معليش هو عيط لي قال لك تناقة تاع معليش دور. خلي هذا. مليح. خويا نديه. ها؟ نديه. تدي هذا؟ هيا d'accord. هاك زيدوا مع الاخرين هادو منصور. زيدوا مع السلعة الاولانية هذيك. خويا دقيقة. تعيش قيس لي غير هذا الصوت. خلي بسوالة اختي يعني. تعيش هذا وخلاص. صح خويا. شابين. دوك تشوفوا واش راه يستنى فيك. الطفلة اللي كانت هنا. السروال تديه؟ السروال قالت لي قايسو ما على باليش. دات الحوايج وقالت لي خويا دوك يخرج، قول له زيد خلص السروال مع الدوزان وروح. يا خويا هي اختي معناتها. ايه ماشي اختي انايا جات قالت لي قايس السروال وانا على بالي. يا خونا كيفاش ساعة وانت معاها تقيس لها تقول لي مش اختي؟ كانت هنايا واش بيه؟ بصح ما درت مع حتى واحد حتى جيت تايا. ولا مش طاح له، مش طاح له. طاح لي يا صاحبي، انا خاطيني، انا دخلت نشري انت تقول لي يا خونا دات زوج تراول. لا دات فيل ما راه فاهم فيها والو. دخل يقيس صاب روحو حاصل. 15 و40. شنو 15 ريك؟ مليون و40000. مليون و540. نحيلو 40000 صاحبي، انا دخلت على نيتي تقول لي نحيلو. يا فران يا وجه الخير، يا وجه الخير يا خونا. خونا معليش انت خلصني. شنو نخلصك؟ اختك رجعت. هاي جات اختك. تليفونها وعندي. رحتي direct ما على بالي. انا ضغطت يدك ونكسرها لك، انا دار معاك. صاحبنا. راهي ولات مولات دعوته اليوم ما تفراش. ماشي خوك اللي كان قاعد يقيس لك وتو ماشي خوك. انا نهضر معاك ما تقلبيليش وجهك. خلصوا. عطيني شنو قلت لك؟ انا خوك نحي يدك. اصبر خونا، اصبر. لا والو نحي يدك. اصبر صاحبي، راك في الحانوت. اصبر خلصوني، اصبر نحي. لا خلص لا والو نحي الصافي. انت تلقيه. انت تعرفيه؟ مضارين نخدمو كيف كيف. شنو نخدمو؟ نخدمو كيف كيف. نجيبو ندو حوايج. السرقة انت مهبوله، حابة نضربك دوكا. يا خونا. واش تسرق؟ انا ما نعرفهاش كاع تقول لي سرقوا كاع حابة تباصيني. حانوت ماشي خرج باش نخرج. عطيني دراهم. نديرهم مال اعطيني. خويا عطيني التليفون وتفاهم معاه. التليفون يا خونا. يا خونا كيف نتلقاك موالف نسرق معاك ياك هنايا، كيف نتلقى؟ غادي نديهم وانا نخلصهم. شنو؟ هذا شو بيك jamais شفتك انتيا. خدموا كيف كيف قال لك jamais شفتك. ما تحكيليش هكذا اختي. اخو كيف هذه يا خونا؟ اعطيني التليفون وال sac اختي دوك ندي. خويا اعطيني تليفوني واعطيني ال sac خليني نروح وتفاهم معاه. التليفونات شريك ياك راجل مع راجل وتفاهم معاه. راجل مع راجل انت ديري في المشاكل تقولي لي راجل مع راجل. انا اعطيني sac ي وعطيني تليفوني وها وتفاهم معاه. نهضر معاك انت كيفاش هذه حي ما عم باليش ديري لي في المشاكل تعرفيني انت. وهضر معاك. بغى القلبات. يديتي مهبوله. انا نهضر معاك يا انا ضربت تحاسب عليهم، انا خدام من هنا. عم بالي شريكي بصح انا تنمشي انا خاطيني. انا مانيش تقولي لي قايس ما ديري لي في les problèmes. راني فاسه تاع خويا ديري في قوالب. انت قلت لي خلص. لا ما قلت لك خلص ما والو، ما نعرفكش يا طفله. المقلي ما يعرفنيش. اروح خرج لينا، اخرج اهضر معاهم. انت يا جاي يهضر معاكم. شوفي جاي يهضر معاك، روحي شوفي. شوف التفاني هنا، هذه caméra cachée. صحتكم، صحتك caméra cachée. خونا غير ما تزعفش، هذا juste une caméra cachée. السلام عليكم خالتي، الله يحفظكم وراكم. واش داك تقيس دبر راسك وخلص، قريب حكمته الموت كي جا نصرو للحانوت. واش داك تقيس دبر راسك وخلص، قريب حكمته الموت كي جا للحانوت. علي علي ويا ما تتقلقشي، علي علي حب كاع الغاشي، علي علي مع نهار غير سيغوشي، علي علي هادي غير caméra cachée.